السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هنكمل تعليمنا في مايكروسوفت اكسس، وتحديدا في الكويري. احنا اخر مرة كنا عاملين الكويري اللي قدامنا، وادي لما عملنا له ران ادي النتائج بتاعته. طيب احنا دلوقتي بعد ما عملنا كويري وادي الجداول الحقول او الفيلدز اللي احنا عملناها، في حاجة اسمها ان احنا نيجي مثلا نعمل معادلات او قيم على الجداول اللي قدامنا. طيب احنا عندنا دلوقتي مثلا لو عملنا ران في اساس المرتب بالارقام اللي قدامنا دي، اساس المرتب اللي هو الفيلد اللي اسمه بيز سال زي ما احنا كده شايفين. ممكن نيجي بس نعمل، لازم نحطه بين قوسين كده، اللي هو بيز سال، ونقفل القوس ونقول احنا عايزين مثلا نضربه في 10%، ونقول له ران. هيدينا حاجه اسمها، لو لاحظتوا هنا في اي اكس بي ار، ادي ال 10%، كل واحد موجود المرتب قدامه واتضرب في 10%. طب انا مش عايزه يبقى اسمه اي اكس بي ار. في فيتشر هنا في الكويري، لو احنا عملنا رايت كليك كده في حاجه اسمها زوم. زوم نفتحه كده عشان نقدر نكتب براحتنا. بدل ما نكتب اي اكس بي ار ممكن اجي مثلا اقول له الضريبه على الدخل، نقول له اوكي، نعمل له ران. تلاقي في فوق خالص هنا بقى اسمه الضريبة على الدخل، وادي المعادلة او اللي احنا عملناها بالنسبة لدي. طب لو احنا افترضنا عايزين ادي الامب نيم وعندنا الديبارتمنت نيم، عايزين مثلا نطلع حاجة هنا مكتوبة ان الراجل ده فلان بيشتغل في الادارة دي. ممكن برضو نيجي نعمل كده ونروح على هنا مثلا ونعمل زوم برضو، ادي الزوم قدامنا، ونيجي نقول ايه الادارة التي يعمل بها، ونعمل هنا كولون، ونيجي نكتب الكولوم اللي احنا عايزين نعمله. ونيجي نعمل مثلا ران هنا. هتلاحظوا هنا بقى في حاجة اسمها ايه، الاسم وجنبه الإدارة. طب الاسم وجنبه الإدارة لا، احنا عايزينها برضو تبقى بشكل أحسن شوية. هنيجي هنا نعمل كونكات تاني، بس نحط مسافة ما بين الاتنين، نقول اوكي وران. تلاقي السيد إبراهيم يعمل بإدارة الإنتاج زي ما احنا كده شايفين. ده حاجة بس بتعرفنا ان احنا ازاي نعمل كونكات. حتى هنا لو احنا عملنا يعمل بي وسيبنا شلنا المسافة دي على طول، وقلنا اوكي، عملنا له ران، تدخل البي على طول بالإدارة، وده الاسم وبيعمل بكذا. دي حاجة ان احنا بنعمل عمليات على اتنين كولوم او اتنين فيلد او حقلين فيهم نصوص. الاولاني ده كنا بنتكلم عليه لما نعمل قلنا زوم. هنا احنا بنتكلم على الفيلد ده رقمي، فبنعمل عمليات حسابية، ونسمي الحقل زي ما احنا عايزينه. يعني احنا لما عملنا زوم وكتبنا الضريبة، احنا بس نكتب اللي احنا عايزينه، وده هيبقى عنوان الحقل، ونعمل نقطتين او كولون، ونعمل المعادلة اللي احنا عايزينها بحيث تطلع النتيجة اللي قدامنا. طب احنا هنا ادي البيانات اللي عندنا. طب البيانات دي كلها لما بنتكلم هتبقى بالالاف او ب100,000. انا عايز ابدا اشتغل عليهم، اعمل فلتر. عندنا هنا في الكويري في صف اسمه كرايتيريا. الكرايتيريا دي ان انت تحط فيها ايه اللي انت عايز تعمل الفلتر او الشرط اللي انت عايز تعمله. وفي هنا لو تلاحظوا الصف اللي وراه اور يعني هنا او هنا. طول ما انت بتكتب في الصف ده يبقى عبارة عن اند، لازم كل الشروط تتحقق. اما لو عملت هنا وهنا هيبقى او هنا او هنا. طب تعال نجرب مثلا لو احنا جينا على البيز سال اللي هو المرتب. لو هنيجي نقول هنا مثلا اكبر من، نقول مثلا اكبر من 3000، ونقول له اوكي. هيجيب لك كل الاساس المرتب الاكبر من 3000.
طب اكبر من 5000 هيجيب لي الفيلد اللي هي اكبر من 5000. طب لو انا عندي هنا الاداره زي ما احنا شايفين في مهندس مدني باحث، انا عايز بس المهندس المدني فقط. لو انا جيت هنا عند اسم الوظيفه هنشيل حتى دوت عشان او هنسيبه بس عشان نعرف ان دي الاند ازاي. ادي اسم الجوب نيم اللي بنقول عليها، وجينا هنا اول ما نعمل بس مهندس مدني هيبقى ما بين كوتيشن زي ما احنا شايفين كده، زوم يوريها لك، لازم ما بين اللي هو الكوتيشن اللي احنا قدامنا عشان ده تكست. اما الرقم كتبه على طول هيجي يبقى مهندس مدني ومرتبه اكبر من 5000. يبقى احنا بنتكلم ان هنا ده الشرط ده وده لازم يتحقق ده وده. لكن لو انا جبت هنا المهندس مدني دي وشلتها كده وحطيتها تحت هنا في الاور، هبقى انا بقول له الاكبر من 5000 والمهندس مدني. يبقى هنا هيديني ايه؟ هتلاقي في مهندس مدني مرتبه اقل من 5000، هو حقق الشرط الاولاني والشرط الثاني، يعني حقق ده او ده، فاعتبر الاختيارات بقت اكبر شويه. يبقى كل ما احنا بنكتب في الصف ده دوت الشروط لو كتبناها كلها موجوده يبقى ده علامه الاند او لازم يتحققوا في نفس الوقت. اما لو عملنا فوق وتحت يبقى اللي فوق يتحقق او اللي تحت. دي اللي هي الاور. وطبعا الشروط دي على حسب الحاجه اللي مكتوبه. يعني مثلا احنا عندنا الامبيرس، الاختلاف ده التكست لازم يبقى بين كوتيشن زي ما احنا اتعلمنا هنا، والارقام ممكن تعمل له بس يساوي، اكبر من، اصغر من، حسب الشرط اللي انت بتعمله. التاريخ بيبقى ليه بس عامل معين تاني، هو حتى لو انت جبت حاجه زي كده قلت انت عايز كل التاريخ الميلاد اللي يكون في التاريخ ده اللي هو 25/4، هناخد بس 25/4 كده كوبي. ممكن نضغط من تحت هنا اللي هو الديزاين ونيجي هنا نعمل له بيست. اول ما نعمل هنا هتلاحظ فيه هنا ادي زوم عشان يوضح الصوره اكتر شويه، هيبقى فيه هنا العلامتين دول الهاش، لازم دول يتعاملوا قبل التاريخ. لو انت ما عملتوش قبل التاريخ مش هيرن الكويري. احنا عايزين 25/4/1990 يبقى الاكبر من 5000 ويتحقق الشرط اللي هو في نفس السطر، يبقى ده كله او اللي هو المهندس المدني. ونيجي نعمل له رن من فوق او حتى من تحت هنا هتلاقي جاب لي اللي هو 25/4 او نقوله او اللي هو المهندس مدني. المهندس مدني ما تحققش فيه الشروط دي لكن جابه عشان انا حطيته تحت عندنا هنا في اللي هي الاور. فمعنى الاور يبقى جاب كل المهندس مدني وجاب كل اللي هو حقق الاولاني. لكن انا لو شلته فوق حطيناه في نفس الصف بتاعهم يبقى لازم يتحقق فيه اكبر من 5000 ومهندس مدني وتاريخ ميلاده ده. لما عملنا له رن مفيش غير واحد بس اللي بيتحقق فيه كده، ادي تاريخ الميلاد وان هو مهندس مدني ومرتبه اكبر من 5000. في حاجه بقى تانية اسمها بارامتر، نشيل الشروط دي. البارامتر ده ان انت تخلي اللي يدخل اول ما يبقى فيه ران للكويري تساله السؤال ويبدا هو يدخل فيه. طب بيتعمل ازاي البارامتر ده؟ بتيجي برضو تعمل هنا بين قوسين وتكتب الحاجه اللي انت عايزها. يعني انا لو كنت قلت لك مثلا ادخل اسم الوظيفه وجيت عملت له ران هدي لك هنا ادخل اسم الوظيفه. احنا كتبنا مهندس مثلا مدني، قلت له اوكي هجيب لي المهندس المدني. يبقى البارامتر دوت بيبقى حاجه يعني بتخلي اللي قدامك هو يدخل كل حاجه على حده. والبارامتر ده هنا فيه لسته عندك. ايه الفرق ان انت تكتبها فوق او تكتبها تحت؟ تكتبها فوق هنا عشان بتحدد الداتا تايب بتاعته، عشان هو لو دخل داتا تايب مختلفه مش هينفع، مش هيقبل منه. يعني انا لو جيت هنا برضو ادخل اسم الموظف ده هناخده كده برضو نفس العمليه كده، قلت له ادي البارامتر وداتا تايب بتاعته شورت تكست. اوكي هيجي ندخل ادخل اسم الموظف، خدنا كتبنا اسم الموظف مهندس مدني جاب لي كل المهندس المدني. في بعض الحالات مثلا انت عندك في البارامتر هنا لو انت دخلت البارامتر ده خطا، بدل ما قلت له شورت تكست قلت له انا عايزه لازم يدخل نمبر. الكلام ده احنا بنتكلم لو هو الفيلد مثلا فيه نمبر وفيه واحد
هيدخل او العكس، او احنا مثلا ادي اسمه كذا، جه في الشخص ده هنديك بس مثال نحطه هنا في النمبر. نيجي هنا مثلا، نيجي هنا نكتب ادخل المرتب، بس لازم هنا البارامتر، عشان انت لو عملت كده هيدي لك الاثنين بارامتر. يعني انت لو دخلت هنا ادخل المرتب وجيت هنا تاني هيدي لك ادخل اسم الوظيفه، بعد ما تكتب هيدي لك برضو البارامتر التاني لان انت مسجل البارامتر فوق. فعشان ما تعملش كده، يا اما توحد يا فوق يا تحت، وفوق وتحت يكون زي بعض. طيب احنا هنا مثلا اسم ادخل اسم مرتب، هنيجي هنا ناخده كده بس كوبي، نيجي عند البارامتر، ادي المرتب. المرتب دوت هيبقى نمبر، هنقول ان هو هنا نمبر، نقول له هنا اوكي. لما تيجي تقول له ادخل المرتب، وانا جيت قلت له مثلا 3000، قلت له اوكي، هيديني المرتبات بس اللي هو 3000. ولو انت هنا مثلا جيت عملت له علامة أكبر من، قلت له أدخل المرتب، يبقى أنت عايزه لما يجي يدخل مرتب هتديله الحاجات اللي أكبر منه. لو جيت عملت كده هنا رن وقلت له برضو 3000، هيدي لك كل ما هو اكبر من ال 3000. يبقى انت كده عملت كمان في شرط على الحاجه اللي هو هيدخلها. انت ممكن برضو تعمل اصغر او اكبر منها او يساوي. لو انت حطيت هنا يساوي وقلت له ران مثلا، وهو جه يدخل 3000، ادخل المرتب، هيجيب لك كل ال 3000 والاكبر، فدي اكبر من او يساوي. هنا بقى احنا البارامتر اللي احنا عملناه كتبنا هنا ان هو سنجل، ان هو رقم. طب هو الرقم لو افترضنا ان هو جه عمل كده، بدل ما يكتب رقم كتب اي حروف تانية مش ارقام وجي اوكي، او نيجي يعمل كده هيديله هنا الرساله ليها معنى. الاول ما كانش ليها معنى عشان احنا ما كناش حاطينها في البارامتر ليست اللي فوق. بيقول لك ان انت حاطط تكست في نمرك فيلد. فميزه الليسته اللي احنا بنعمل فيها البارامترز ان حتى لما يبقى فيه خطا بيدي للي هو المستخدم معنى او ليه خطأه هو مدخله. فهو لما يجي يقول لك ان التكست اللي انت مدخله نمرك، لا انت مدخل تكست في مكان فيه نمبر، فعشان كده لا لازم تغيره. تيجي هنا بقى وتكتب الارقام اللي انت عايزها وتقول له اوكي، يدي لك اكبر من او يساوي ال 2000. وانا اتوقف هنا النهارده، وان شاء الله نكمل في فيديوهات قادمه. لو عجبكم الفيديو متنسوش تدوسوا لايك، لو مش مشتركين اشتركوا عشان يجيلكوا كل ما هو جديد. شكرا والسلام عليكم ورحمه الله.